لا بس الله شاهد، انت يعني ما تندمت فد يوم والله، ولا راح اتندم. شنو حباب، صينية تصعد صينية تنزل، صينية تصعد صينية. كنت قبل مقضيها دليفري ما ادري شنو. حبايب والله الزواج يعني انعكاس، كنا ماخذين فكرة مو حلوة والله العظيم. شنو هاي عمي؟ لو يجيك واحد حلقة يلزق، ها اتزوج سوري، يا سوري يا عمي، لك هاي ام الخير العراقية. والله العظيم العراقيات يعني في شيء الصعد لك الصينية هيك، هاي الدسمة، ها شي على تشري وشي على قوزي، شي على مفطح، شي على يعني فش دوخ انت من يمك تدوخ حبايب. زين والله العظيم حتى لو مثلا انت عوف الحب، عوف انت انه انت ما متزوج يعني هسه عوف، انا ما okay انا متزوج والله على حب، عوفك مني انا على حب، عوفك. حتى لو تتزوج زواج تقليدي حبايب اقسم بالله.